خفت. Salut. خفتي؟ ها. سلام. سلام. واش راكي؟ Ça va لاباس؟ Bien. Ça va الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. مين الاخت؟ الجزائر. الله يبارك ما شاء الله. مين من الجزائر؟ Alger. Alger centre؟ دراريا. دراريا الله يبارك ما شاء الله. الله يسلمك ربي يحفظك. لعبت جولة؟ انت في دراريا؟ اه. دروك راكي في دراريا؟ Oui. الله يبارك. شنو ديري في تيك توك؟ شنو المحتوى تاعك؟ والله ما على بالي. ريقل برك شوية، شطيح شوية، هذيك برك. يلا يلا ديري لنا شطحة يلا. ها؟ يا ستي الناس اللي قال لك التيك توك فيه الدراهم جيتي ولا ما كي عارفه كاع علاه. ديري في دورك. لا لا والله يعرفوني انا في les réseaux sociaux برك، خاطيني تحديات هذا ما كان. واه شنو هي القصيدة اللي تبغيها؟ الشوك الشوكة خيرة. يلا تحزني خدمتي تحكي لي في هذاك الواد تاعي روحي. ال numéro ديري. روحي يلا لا تحكي لي في ال numéro يلا. هيا راح. روح. غني. هادي ديال. ما نعرفش نغني، أنا حافظة غير في المرقى روحي مدوشة. المرقى؟ مدوشة راني جايب المرقى. جايب العشاء. هذا شنو؟ يا اختي المرقى بخوت روحي مدوشة. صافي شوفي شوفي. ديري دورة واش بيك؟ خفيفة خفيفة هذه دق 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 خفيفة. يلا. هذه تاع دقة غير هاك تاع ام ام ام. تعرف قال قوي اللي باين. ايوه تعرفي تاع العلاوي، تعرفي ترك الشلة تاع العلاوي. علاوي دير تشوف نشوف. عاود. عاود. ايه تاع. عاود. هذيك هكا عاود. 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 كيما تسخني ما تمرقوش. والله ما عندك شوفي، والله ما تعرفي ديري حاجة انت لا في التيك توك ولا مور التيك توك. فقت لي سي دمو. اقسم بالله انت لا فنيانه اكثر مني. ودي يا ولد تحرك في الحية والصرفه كي حسب يدخل غير هكاك. يا حيه حيه لازم تحركي العلامة. ولا نشطح. حتى انت ما جبتليش قصيدة شابه دقر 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 دق. نحب القلال انايا نحبها. كي داير القلال اللي تبغيه انت؟ ما نعرفش نسمي. شنو القصيدة اللي نجيبها لك تاعي؟ في العاصمة انتم واش تستغلوا؟ لا ماشي زعما انا نحب هادو زعما تاع هكا تاع بكري هكا. يستغلوا في الجي يستغلوا. يا جاي على عودو، جاي على عودو لا شاليه ماما. ايوا. جيب لك هذيك؟ وهذيك تاع يا ما تعرفش تعوم يما وهو علمها، يا ما تعرفش تعوم يما وهو علمها، في البحر الغامق يما راح وخلاها. ايوا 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 هكذا. ولا قبضونا جدك الجدار من يمشي الطبلية وقولي لهم بالمنية يا البراج صعيبة يا سقساوك في دراريا قولي طبيب ولا لا لا اي والله غير هدية كاع الجدار ما الحدادة الحدادة والمرقود صاحبي مكبر. يا اختي والله ما عرفت انت العيشة تاعك صعيبة اكثر من عيشتي، تعرفي ديري والو. فنيانه number one ولا غير fainéante قد ثلاثة فنيان. باين انا بنادم الدنيا نعرفه. انت يا لازم لك راجل يصبر للعذاب ويرفد عذابك يا مش حاجة سهلة انت. لا لا ايه، c'est pour ça ما لقيناش هذاك اللي يصبر، ما كاش. لازم يصبر، كاين واحد ماتت له المراة ولا يصبر بالسيف. بالك نلقاه في الهند ولا كاش بلاد، في الجزائر ما شكيتش، منيرفيين انا. لا لا والله يصبروا يصبروا يصبروا، ساهل ساهل، انا ندبر عليكم بعد. اسمع مقبل لازم. طلعت مع تونسية، قالت لي واحد تريت قصرت معها وتريتاتو تزيري، قالت لي ني جاية عروسه لعندكم للجزائر. قلت لها OK. قالت بصح شنو؟ قالوا له بلي ما تعرفش تطيب، قال لهم معليش انا نطيب انا نطيب لها. قلت له يا واحد الحرايمي كنت جات في بنت بلادك. انا تاعك انت جاتي لك هذاك المومو تاعك، هذاك المومو تاعك. كنت تشوف بنت بلادك تقول انت ديري وفنيانه وما طيبيش كذا، وهي تقولها نطيب لك معليش. صح كاين واحد ماتت له مرته مسكينه، واحد ماتت له مرته وخلات له ثلاث دراري، تروحي لعنده؟ انا ربيت روحي باش نربي ثلاثة. كبار يسلكوا رواحهم يسلكوا رواحهم. واحد عنده كبير كاع عنده 11 سنة. شيخ؟ يتسمى شيخ؟ علاه مش شيخ؟ انت شحال في عمرك؟ 27. هو 34. 34 عنده ولادو كبار. انت شحال تحوسي تدير؟ 30 32 30 معليش 34 بصح ماشي بولادو. هي التفنين تاعك اذا تديه بكناين وكاع. معليش معليش معليش. عادل ميرسي عادل. بزاف تخلص عليهم هكذا صح. والله نقول لك حاجة، اقسم بالله الفنيان فنيان معيشته صعيبة، معيشته صعيبة قوية قوية قوية. انا راني مجرب، سقسي مجرب ما تسقسيش الطبيب. صح. او الضحك ما يدوم. Oui. هي مليح داك الشيباني كبير وعنده الدراهم وعنده يخلي لك كاع الباصيوات ويموت بالخف. والله ما يطولش سمان، معليش نزيد هذيك 15 يوم نقلشو ومن بعد يروح يعفط. هذه راني معاك. ايوك الله الجحيم direct من عندك للجحيم. يعيش معايا. اسمع لو كان تجيبونا شيخ وبعد يزيد يصغار ويبدا يلبس ويحطط، انا كي غادي ندير له دوكا؟ هادي تي صغار كيفاش واحد كبر وعاود صغار لا الحد صغار وكي يتزوجوا مع بنات صغار والله غير يصغاروا، surtout انايا نخرج نقلشه وكاع ومنا يصغار. لك شتيه في سمانتو والله نقول لك حاجة، وقصة تاع الجهد اللي كانت باقية كملها معاك في سمانه، الجهد تاع عام يروح له معاك، راك تخلي مولاك انت صغار. اي اي لا ما بعثوليش تحذير، هذا غير زوفري هذا يضل هكا يبعث. سمعتني خويا وانت مازال متزوج؟ راني في تاريخ الانجاز ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. احنا الفنيانين شي واعر، لازم لك لازم نتزوج، حتى لازم لك تتزوج في اقرب وقت. المهم احنا فنيانين وما نتزوجوا بعضنا بعض وخلوا الدود ياكلنا على جياحنا. ها والله حتى المولد الفنيان مع الفنيان ما يجيبوش دراري يعجزوا فنيانين يعجزونا كلش. والله العظيم. امالي بارك الله فيك، ربي يحفظك ان شاء الله وربي يعطيك على حساب قلبك ان شاء الله الزينة. ربي يحفظك خويا، merci beaucoup. ça fait plaisir، مع السلامة. ça fait plaisir. السلام عليكم. السلام عليكم اسمعكم كي راك صاحبي؟ لاباس؟ واش راك خويا؟ لاباس انت؟ راك العزيز الغالي لاباس غير؟ والله غير الحمد لله عايشين الحمد لله. والله بغيت زعما الجماعة بارطاجيو لكم الساعة باش تبارطاجيو معنا ذاك الفيديو تاع هذيك زينب اللي راهي مريضه مسكينه. زينب بعثوا لك عليها؟ لا رانا لايمولها. والله ما بعثوا لي يا خو، انا ما نكذبش عليك. واحد الطفلة واحد البنت واحد قلت لك انا مانيش داخل في عندي انا شهر ما كنتش في تيك توك يا اخو، ما على باليش والله ما على بالي. على سلامتك. الله يسلمك اخويا، والله ما على باليش، كنت مريض والله كنت مريض. بارطاجيو معنا live والله معليش، من بعد بعث لي فيديو. الله يشافيك ان شاء الله، ربي يشفيك ان شاء الله. فهمت انا والله ما ومن بعد بعدك بارطاجيو بالك. يبانوا. والله والطفله هذه رانا لايمون، والطفله مشلف مسكينه بغات دير زراعة كبد، وبيها بيتبرع لها بالكبده تاعو، بيعطيها طرف من الكبده تاعو. ايا وطلبوا لها 1,2 مليار في الترك، ام لايمين لها 650 مليون ومازال 900 مليون والوقت قليل، parce que قالوا لها راكي في المرحلة الاخيره، لازم في هذو الايام تدير العملية في دي 20 jours ولا. الله يشفيها يا اخو. والله غير بعث لي فيديو يا خو ونديروه normal، نبارطاجيوه في la page. راك تسمع فيا؟ راني نسمع فيك، connexion عندك راهي تبوغ. معليش تقول قاعد نسمع، والله ماذا بينا الناس اللي عندهم او. والله ما يجوش على عندي. راك تسمع فيا هكذا؟ هكذا نسمع فيك. قلت لك ماذا بينا كاع الجماعه، نقول لهم اللي عندهم les comptes طالعين، الجماعة اللي عنده ال compte تاعو طالع ماذا بينا كاع يعاونها. ان شاء الله يا خويا، والله ان شاء الله احنا نشوفوا كيفاش نديروا، راك فاهم. بعث لي ثاني numéro تاع CCP تاعها هكذا ونبارطاجيهم، انا ندير اللي عليا. واه نبعث لك صاحبي، من بعد نبعث لك في ال privé كاع les renseignements تاعها بس هذا تاعك داخله في. انا اللي عليا نبارطاجي لك خو كانش. الله يحفظك. الله يحفظك. l'équipe تكبيساتكم خوتي. ça va ملاك؟ مليح؟ عندك بزاف ما بنتش ها؟ والله رانا نديرو live ديما، نفتح شوية. شتات الايامات. والله رانا نديرو live، نقصروا مع احبابنا، راك تعرف. اسمع، انت تاعك ولا هابط سيد مو l'export راح. خويا والله ما عرفت انا فين الحية كاع راهي هابطه، général والله ما راه يطلع على ال live. ايه انا عندي شهر ما فتحتش وهابط كاع يتيك، وماشي غير انا، انت يا انا شكون شمس ماشي شمسو واسمو اللي كنا نلعبوا معاه قبيله. انا راني شوية يطلع 3000 ولا 3000 maximum. انا ماهوش يطلع 3000 كاع، مازال ما شفتهاش، ملي رجعت مازال ما شفتهاش. شفت 1000، لا لا شفتها، لحقت حتى 4600، 4600 ومن بعد بصح يطلع ويهبط، يطلع ويهبط. والله jamais قلت لهم ديروا، انا jamais قلت لهم ديروا explore، jamais نقول لهم بارطاجوا. ايه partager، ماشي ال partage هو l'explore، راك فاهمني؟ بصح كي يكون ما عندكش l'explore لازم يعاونوه بال partage. لا، l'explore زعما يدخلوا في ال compte في les vidéos يدخلوا عندك trois mois ويديروا l'explore، زعما مليح على ال compte. شفت نسخ الرابط اللي موجودة في ال live، هذاك هو l'explore. نسخ الرابط هو l'explore، كيما يديروه في les vidéos يديروه في les lives، فهمت؟ اه. والله انا jamais نقول لهم مزال. واحد قال لك هو مسخان على بها ما طلعش. لا لا، كي داروا mise à jour جديدة اخر. تريقل تريقل تريقل. شحال سخانه عندكم في شلف؟ ايه بصح عندك فرنسا ياك. قال لك سخانه اليوم جهنم في الجزائر. سخانه اليوم قالوا لي في شلف، قالوا لي ب 56 واقيلا في شلف. يا حافظ يا ستار، شلف من بكري. ربي لا حمزة نحلك هذا شلف يا مان. هنا في دبي مازال ما لحقش. لقيتني يا وسخانه. خالد العزيز 05 الله يحفظك. وين راك؟ في دبي مازال ما لحقش 56. انا اكبر chiffre شفته في دبي 50، 51، وراني في juillet. 50، 50 راك مريض ولا مالك؟ 50 راهي. بصح normal هنا 50 تاعهم ماشي كيما تاعنا اخو. انا والله ما حسيت لاش، راني في juillet. اليوم 47، اليوم ما كاش سخانه بزاف، 47، راك فاهم؟ دوك راني نستنى في août parce que قالوا لي اوت، قالوا لي اوت هو القوي. قلت له سيدي. ثمان وردات l'équipe، ثمان وردات l'équipe. راك تبوق. وفينومو كاع راك contact معاه؟ والله ماني contact معاه كاع منين ذاك هكذا. بعث له البارح في انستغرام على واحد الجياحه راه يدير فيها، ومن بعد قال لي حبيت نحيها، قلت له يا خلاص c'est bon وربي يعاونك. اي معليش، انا بغيت نقول لك زعما نقولوا على ديك زينب برك، معليش. ايه ابعث له فينوم عنده، بصح ابعث له يا اخو، ابعث له. خوتي بارطاجيونا ال live الله يحفظكم، بارطاجيونا دوك نطلعوا معنا ديك الاخت زينب ولا نشوفوا القضية وين راهي واصله. خوتي ناس بزاف الساعة ابونيتهم وحضروا الساعة باش يعاونوها، بصح ما خلاوليش les messages، ما خلاوليش باش نعطي لهم ال numéro واتساب ولا كاين ما باش جوج ولا ثلاثة خلاولي les messages. هدرت اليوم بزاف، بالك مع 50 واحد ولا 60 واحد. سيدي احمد الا تسمع فيا، درت هذاك الساعة شحال من واحد قال لك انا نعطي لها mille، انا سامي، لا لا، راك تشوف خويا. بصح ما ديروش كيما دا خطا اللي فات دي جي رافيق، ديروا direct بعثوا لها في CCP ولا عطوا لهم نوامر اهلها. non يبعثوا عندنا غير جماعه، non يبعثوا عندنا غير جماعة زعما اللي هنا في فرنسا وكاع. ايه parce que لا لا، ما ديروش جوله. كي شغل دير هكذا جوالات تيك توك يدي نص هكذا، راك فاهم؟ شغل بعثوا لها direct. واه واه واه. واه واه، non non، الليمونه لي parce que راهي في حاجة ماسه الدراهم، ما نقدروش نضيعوهم كاع التيك توك. غاتك تسلا كي عطاني خالد قلب غاتك، قالوا له كان راح تصدقت بهم ماشي خير. اخي خراي يا اخي، فهمتني؟ ليش كبتونا شويه، واه. قلت لك قول لهم حط ال numéro تاعها وخليهم هما يتصلوا باهلها direct، شغل منهم اهلها، انت شغل تكون غير وسيطة تاع خيرك، فاهم؟ ما تدخلش في اللعبة. انا غير اللي نصحابك في ال privé، معليش. حاجة. معليش بلال، بعث لي. شوف، خطره صارت عفسه هكذا تاع كبده، هكذا تاع الكبد هذه، زراعة الكبد، لموا دراهم قريب واحد 2 ملاير ولا ما على باليش، لموهم بعد كلاوهم. من بعد شكون اللي لاموا؟ لاموا الناس اللي كانوا يلموا لهم، ما لاموش والديهم ولا اهل المريض ولا، فهمت؟ non، انا اللي يبعث لي كاع الماركي، جماعة لهم هنا في اوروبا ما يقدروش يبعثوا لهم واليها، وكاع يجوا عاد جاو عندي للكراج وكاع راني ماركيهم، جاو عندي زوج برك جاو عندي راني ماركيهم، ما شحال عطاو هكا وها شكون. راهي مسؤولية يا اخو، هذه واش حاب نحكي لك. والله غير مسؤوليه. non، انا والله لا نخاف من ذا الصوالح. اللي جاو من الناس دروك، الناس الساعة الناس طلعوا بزاف يقولوا لي حمزة حمزه، نعطوا لك نعطوا لك، قدام مواليها وقدام بويها، بالكم هذاك بويها يحسب صح عطاوني. C'est vrai. oh merci les hommes، شكون اللي جابل، merci merci، شكون. علاش ماشي vrai. ربي ما يحفظك. اسمع، ومن بعد بعث لي في ال privé ولا نديروا لها راي ان شاء الله. ça y est ça y est، الله يحفظك العزيز الغالي، merci beaucoup وربي يجعلها في ميزان حسناتك ان شاء الله. ربي يحفظك خو، تعيش. شمس الدين ميرسي، يونس ميرسي.